بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. عدد الله تبارك وتعالى أسباب النصر في بدر، وذكر أهل الإيمان بهذه الأسباب ليعلموا أن النصر من عنده وأن يشكروه سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. كان هذا أول سبب من هذه الأسباب، أن بشر الله تبارك وتعالى نبيه بأنه منزل على المؤمنين في هذه الغزوة 1000 من الملائكة مردفين يتبع بعضهم بعض. قال جل وعلا: وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. أمر آخر، قال: إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. النعاس في الحرب أمنة من الله تبارك وتعالى، ودليل على الأمن وعدم الخوف وذهابه، وهذا أنزله الله تبارك وتعالى على المؤمنين في بدر. المطر من السماء بما فيه من المنافع العظيمة، الطهارة والنشاط وتثبيت الأرض الدهسة تحت أقدام المؤمنين، وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. ثم سبب بعد سبب، إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. الملائكة بما يلقونه في خلد المؤمنين وفي قلوبهم، وينفثون في روعهم من الثبات واليقين وملاقاة الرب تبارك وتعالى، فيثبت هذا المؤمنين. ثم إن الله تبارك وتعالى بنفسه تولى أن يقذف الرعب في قلوب الكفار. فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. فاضربوا فوق الأعناق إذا كان الأمر للملائكة، فالملائكة قد شاركت المؤمنين القتال يوم بدر، وقد جاءت آثار كثيرة تبين أن الملائكة باشروا نوعا من القتال. واضربوا منهم كل بنان يحمل سيفا يحمل رمحا، وهذه هي مواطن إهلاك العدو وإضعافه. الضرب فوق العنق، وهذا الضرب في مقتل، والضرب على اليد، لأن هذه كذلك في نهايتها مقتل للعدو، وذلك أنه إذا شلت يداه فإنه لا يقاتل. ثم قال جل وعلا بعد ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله. هذه الأسباب التي هيأها الله تبارك وتعالى للمؤمنين لينتصروا هذا النصر ويعاقب الكفار على هذا النحو. ذلك بأنهم أي الكفار شاقوا الله ورسوله. شاقوه كانوا في شق، عادوه، مشاققة العداوة، وذلك أنهم كانوا في شق، كأنهم انعزلوا عن حزب الله تبارك وتعالى فأصبحوا حزبا يحارب الرب تبارك وتعالى. شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. هذا إنذار ووعيد من الله تبارك وتعالى بأن من شاق الله ورسوله فليعلم أن الله شديد العقاب، وهذه من عقوبته. هذا هنا الهزيمة التي نالها الكفار هي من عقوبته المعجلة للكفار في الدنيا، وما ادخره سبحانه وتعالى لهم من العقوبة الأخروية أشد وأنكى.
ذلكم فذوقوه، ذلكم هذا العذاب الذي حل بكم أيها الكفار في بدر، فذوقوه قاسوه تألموا له، وأن للكافرين عذاب النار في الآخرة. هذه من عقوبة الله عز وجل. يعني ذلكم فذوقوه، ذوقوا هذا العذاب يعني القريب بالضرب والقتل والأسر وما يحصل لمن وراءهم من النساء والأولاد، كل هذا ذلكم من العقوبة، ذلكم فذوقوه وما ادخره الله أكبر لكم، وأن للكافرين عذاب النار، عذاب النار للكافرين. وحصر الله تبارك وتعالى بأن هذا لهم، كأن عذاب النار جعلها الله تبارك وتعالى للكفار. بعد هذا وجه الله تبارك وتعالى يعني نداءه وخطابه إلى المؤمنين، فقال: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. هذا أمر من الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين، صدر الله تبارك وتعالى هذا الأمر بقوله: يا أيها الذين آمنوا، نداء لأهل الإيمان. وكون الله تبارك وتعالى ينادي المؤمنين بوصف الإيمان أولا ليحثهم على الطاعة والأمر، يعني يا مؤمن أنت مؤمن فافعل هذا ما دام أنت مؤمن، فهذا تهييج وحث على أن يطيع الرب تبارك وتعالى، وكذلك إلزام، لأن أنت مؤمن فمن لازم إيمانك أن تستجيب لأمر الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا، يعني حال كونكم زاحفين، وهو عند يعني تقدم الجيشين بعضهم من بعض، فلا تولوهم الأدبار، نهي أن يعطي المسلم ظهره للعدو ويولي الأدبار هاربا وتاركا. فإذا التقى الجمعان فإنه لا يحل للمسلم عند ذلك أن يفر من الزحف. فلا تولوهم الأدبار، الأدبار جمع دبر وهي الظهر. ثم قال جل وعلا: ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هذا وعيد شديد من الله تبارك وتعالى للمؤمن الذي يفر هاربا ويولي ظهره للعدو بعد أن يلتقي الجمعان. قال: ومن يولهم يومئذ، يعني في يوم الزحف، دبره أي ظهره ويفر. ثم استثنى الله تبارك وتعالى قال: إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة. متحرفا لقتال من الحرف، يعني أنه ينحرف عن هذه الجهة إلى جهة أخرى، فقد يكون في أثناء انسحابه من هذا الموقع إلى ذلك الموقع قد أعطى ظهره للعدو لأنه انسحب من هذا الموقع يعني يسد هذه الثغرة أو لينتقل إلى الموقع الآخر، فهذا متحرف من أجل القتال. أو متحيزا إلى فئة، متحيزا إلى فئة يعني خرج من هذه الجماعة ليذهب إلى جماعة أخرى مثلا ليقاتل يعني معها، كأن يخرج إلى جماعة أخرى ستلتقي يعني بجمع آخر من جمع الكفار، فهو يخرج من القتال إلى القتال. أو متحيزا إلى فئة، وهذا معناه أنه ليس فرارا بالكلية، وإنما فرار من موقع إلى موقع ومن مكان إلى مكان. فإما هو يعني تعديل في عمل المقاتل في المعركة، أو من الخروج من جماعة إلى جماعة أخرى ليقاتل، وليس فرارا من الغزو فرارا نهائيا وترك الجهاد في سبيل الله. قال جل وعلا: فقد باء بغضب من الله. باء تأتي باء بمعنى استحق، يعني استحق غضبا من الله، كما في كلام العرب: بؤ بشسع على كليب، يعني أنت لا تستحق إلا هذا من كلام العرب، يعني لا تستحق إلا هذا. وباء بمعنى يعني رجع ولد. فقد باء بغضب من الله
بمعنى أنه رجع بغضب من الله بعد أن كان مؤمنا مقبلا على الله تبارك وتعالى راجيا فضل الله تبارك وتعالى، فلما فر هذا الفرار فإنه رجع من ذلك خائبا خاسرا وباء بغضب من الله، رجع بالغضب الذي استحقه من الله. والغضب صفة من صفات الرب تبارك وتعالى تقوم بذاته ولها آثارها، فالنار والعقوبة من آثار غضبه سبحانه وتعالى، فقد باء بغضب من الله، أن الله قد غضب عليه، وبالتالي هذا قد توعد بعقوبة، ممكن أن يعاجل الله تبارك وتعالى له العقوبة في الدنيا أو يدخرها له في الآخرة. قال فقد باء بغضب من الله هذه في الدنيا، ثم قال ومأواه جهنم وبئس المصير. مأواه، المأوى هي ما يلجأ إليه الإنسان ليأمن ويستريح ويرتاح، فالسكن مثلا سكن الإنسان مأوى، والنار ليست دار راحة ولا دار قرار، ولكنها لما كانت دار يستقر فيها من يدخلها استقرارا فسميت مأوى من هذا، بأنها خلاص هذه هي مكان وجوده ومكان قراره عياذا بالله. ومأواه جهنم وبئس المصير، وجهنم هي ذلك السجن العميق الكبير المخلوق الموجود الذي كل يعني بنائه نار، فأرضه نار وجدرانه من نيران عياذا بالله، وطعام أهله النار وما يخرج من النار عياذا بالله. فهذا أعظم يعني السجن، أعظم عقوبة هذه جهنم. ومأواه جهنم وبئس المصير، بئس للذم، المصير المرجع والنهاية، يعني بئست نهاية أن يكون نهايته يعني الإنسان في آخر أمره أن يأوي إلى هذا السجن ويغلق عليه إغلاقا لا يفتح بعده أبدا عياذا بالله. ومأواه جهنم وبئس المصير. وهذا تحذير من الله تبارك وتعالى على هذا الفعل الكبير وهو الفرار من الزحف. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأنه من السبع الموبقات المهلكات، قال اتقوا السبع الموبقات، قيل وما هن يا رسول الله؟ قال الشرك بالله والسحر وأكل الربا وأكل مال اليتيم وقتل النفس التي حرم الله تبارك وتعالى إلا بالحق والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. فعد النبي صلى الله عليه وسلم التولي يوم الزحف من السبع المهلكات. وهذه الآية وإن كان فيها أن هذا يعني مأواه النار وقد استحق غضب الله تبارك وتعالى، هذا بالنسبة لأهل الإيمان، من مات على شيء من الإيمان هذه كبيرة لا تجعله مخلدا في النار خلود الكفار، ولكنه متوعد بالنار على هذا النحو، ثم إنه لا يخلد فيها يعني خلود الكفار كما الشأن في الكفار في قول الله تبارك وتعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ويخرج الله تبارك وتعالى في النار يعني من كان في قلبه مثقال ذرة من خير من إيمان. ولكن هذا الذي فاعل هذه الكبيرة هو متوعد بهذا الوعيد من الله تبارك وتعالى، فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير عياذا بالله. ثم ذكر الله تبارك وتعالى المؤمنين بأن الأمر كله له، فقال جل وعلا فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وذلك طبعا المؤمنين باشروا القتال، وهم الذين قتلوا في هذه المباشرة، قاتلوا من قتلوا من الكفار، قتلوا 70 وأسروا من أسروا منهم، وهذا فعلهم. لكن من الذي هيأهم لذلك وقدر ذلك وأقامهم في هذا الأمر؟ إنه الله تبارك وتعالى. انظر بدءا من قول الله كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا
من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم. ثم الأسباب كلها التي وضعها الله تبارك وتعالى من إنزال الملائكة، من إنزال النعاس، من إنزال المطر، من إرسال الملائكة ليثبت المؤمنين، من بثه الرعب سبحانه وتعالى في قلوب الكافرين. فهو الذي سبحانه وتعالى يعني صنع هذا النصر، هو الذي هيأ أسبابه كلها، ثم هو الذي أقام أهل الإيمان فيما قاموا فيه. فلذلك نسب كل هذا الفعل إلى نفسه سبحانه وتعالى، فقال فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، ليس بحولكم ولا قوتكم فعلتم هذا، وإنما بحول الله تبارك وتعالى وقوته وتدبيره. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وما رميت يعني يا محمد إذ رميت، عندما رمى، وفي هذه الحفنة من التراب التي أخذها النبي صلى الله عليه وسلم بيده في بدء المعركة، ثم استقبل بها وجوه القوم فنثرها في وجوههم وقال شاهد الوجوه، فلم تترك أحدا من الكفار إلا أصابه يعني شيء من هذا يعني الحصباء التي ضربها النبي صلى الله عليه وسلم إلا جاءت يعني في وجهه وعينيه. فقال يقول له الله وما رميت إذ رميت، عندما رميت في وجوه الكفار، ولكن الله رمى. الله سبحانه وتعالى هو الذي رمى، فإن الحول والقوة له سبحانه وتعالى، ولا حول ولا قوة إلا به جل وعلا. ثم قال جل وعلا وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، يعني إنما أراد أن يقيم المؤمنين في هذا المقام اختبارا منه سبحانه وتعالى وابتلاء لهم، ليكون هذه النتيجة الحسنة لهم. يعني أراد الله تبارك وتعالى لهم هذا الأمر، أن يقوموا بالإيمان، أن يجاهدوا في سبيله، أن يقع على أيديهم ما وقع من هذا الخير، ليكون هذا هو البلاء الحسن الذي ابتلاهم الله به، يكتب لهم هذا في صحائف أعمالهم أنهم قاموا به. والحق أن الله تبارك وتعالى هو الذي أقامهم سبحانه وتعالى، وهو الذي اختار لهم يعني هذه المواقف ليقوموا فيها وليقوموا بها. وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. إنه سميع كل عباده سبحانه وتعالى عليم بأحوالهم. فلما علم الله تبارك وتعالى في المؤمنين ما علم من إيمانهم وإخلاصهم، وفقهم الله تبارك وتعالى لهذه يعني المواطن والمواقف، ليقفوا هذا الموقف، ليفعلوا هذا، ليبلوا هذا البلاء العظيم، وبالتالي تكون لهم يعني في صحائفهم وفي أعمالهم هذه الأعمال العظيمة. إنه سميع عليم. ثم قال جل وعلا ذلكم، يعني احفظوا هذا بالنسبة لأهل، هذا فعل الله وصنيعه سبحانه وتعالى الجميل بأهل الإيمان. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين، وهذا صنيعه سبحانه وتعالى بأهل الكفر. فهذا صنيعه بأهل الإيمان. انظر هو كيف أخرجهم، ثبتهم، جمع لهم كل الأسباب، يعني أسباب الخير والنصر، وترفق بهم وفعل بهم كل هذا. ثم هذا صنيع الرب تبارك وتعالى بالكفار. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. موهن مضعف، والوهن هو الضعف، يعني أن الله سيجعل كيد الكافرين ضعيف. والكيد هو المكر وإيصال الضر إلى العدو بطريق الخفي، طريق اللف والدوران. فقد يظهر له يعني المحبة وهو يعمل له بكل أنواع الضر. هذا كيد ومكر. فكيد الكافرين ومكرهم بأهل الإيمان الله تبارك وتعالى مضعف موهنه، يعني سيجعله ضعيفا موهنا، لا يبلغوا ولا يصلون، لا يصلون إلى مرادهم ولا يبلغوا يعني أثره. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. ثم وجه الله تبارك وتعالى يعني كلامه للكفار فقال لهم إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. إن تستفتحوا تطلب الفتح، والفتح الحكم. وقد فعل الكفار هذا في صبيحة يوم بدر،
فإن أبا جهل دعا الله تبارك وتعالى وقال اللهم أقطعنا للرحم، يعني نحن ومحمد أقطعنا أكثرنا قطيعا للرحم، وآتانا بما لم يعرف، وأبغضنا عندك فأحنه الغداء. فدعا بأن يهزم الله تبارك وتعالى يعني أكثر الفريقين قطعا للرحم ومجيئا بدين لا يعرف، وأبغض يعني الفريقين عند الله. فالله تبارك وتعالى قد حكم بحكمه، هم طلبوا الحكم بينهم وبين النبي صلى الله عليه وسلم، أيهما أحب إليك يا رب وأيهما تريد؟ فالله تبارك وتعالى لما نصر عبده ورسوله محمدا صلوات الله وسلامه عليه وكسر يعني هؤلاء الكفار فقد حكم. هذا حكم الله تبارك وتعالى. فقال الله الكفار إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. ما أنتم دعوتم الله تبارك وتعالى وطلبتم منه أن يحكم بينكم وبين عدوكم وبين محمد وأصحابه، قد حكم الله تبارك وتعالى. هذا حكمه الذي أنزله يوم بدر، هو حكمه سبحانه وتعالى. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم. إذا انتهيتم يعني عن حرب الدين وحرب الإسلام، انتهيتم عن الكفر ورجعتم عنه، فهو خير لكم. أفضل لكم من هذا أن تعودوا إلى رشدكم وإلى عقولكم، وأن تعلموا أن هذا طريق الرب سبحانه وتعالى، طريق محمد صلوات الله وسلامه عليه، فترجعوا إليه. وإن تنتهوا عن حرب النبي صلى الله عليه وسلم فهو خير لكم، وإن تعودوا نعود، يعني إن تعودوا إلى حربه عدنا لكسركم ولهزيمتكم. وهذا وعيد شديد من الرب تبارك وتعالى. وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. لن، وهذا من الرب سبحانه وتعالى، لن تنفي الفعل في المستقبل. لن تغني عنكم أيها الكفار فئتكم جماعتكم شيئا، أي شيء في النصر ولو كثرت، ولو كنتم تظنون أنكم كثير وأنتم ملء الأرض وأن النبي ليس معه إلا فئة قليلة وأنكم ستغلبونه، اعلموا أن الله معه. ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. تأكيد أن الله تبارك وتعالى مع المؤمنين بنصره سبحانه وتعالى بأمره. خطاب عظيم يوجهه الله تبارك وتعالى للكفار. لو كان هناك من يعقل عن الله تبارك وتعالى ويعلم هذا الخلاص لا بد أن يكف ويعلم أن هذا طريقه وهذا دينه، فإن هذا حكم الله تبارك وتعالى. قد حكم الله تبارك وتعالى بأمر يعني مادي ملموس ظاهر، وهم الذين دعوا هذا وأرادوا أن يحكم الله تبارك وتعالى بينهم وبين عدوه. فهذا قد حكم الله تبارك وتعالى، وقد أنزل هذه الآيات البينات ويبين لهم فيها الأمر، ثم يهددهم أنهم يعودوا. تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. لكن من الكفار استجاب لذلك، استمع نداء الله تبارك وتعالى وفقه هذا، والحال أن القرآن نازل بلغتهم يعلمونه. وابن عباس يقول التفسير على 4 يعني أنحاء. تفسير تعرفه القرآن تعرفه العرب من كلامها، فهذا تفسير يعني العلم بالقرآن بحسب معانيه العربية، وهذا العرب تعرفه من كلامها، فهذا أمر واضح جدا. وتفسير لا يعلمه إلا العلماء، وتفسير استأثر الله تبارك وتعالى بعلمه، فهذا كلام بين تعرفه العرب من كلامها، وكان يجب عندما نزل هذا الكلام أن يرعوا، لكنهم لم يرعوا. ثم وجه الله تبارك وتعالى بعد ذلك خطابه إلى المؤمنين مذكرا بأن هؤلاء الكفار انظروا يعني حالهم لا يسمعون. فقال جل وعلا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله الصم البكم
الذين لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا خطاب آخر، نداء آخر إلى أهل الإيمان، يناديهم الله تبارك وتعالى بمسمى الإيمان حضا لهم على الفعل وإلزاما لهم بالفعل. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله، أمر من الله تبارك وتعالى أهل الإيمان أن يطيعوا الله ويطيعوا الرسول، وطاعة الرسول طاعة لله تبارك وتعالى. ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون، لا تولوا عنه، لا تتولوا عنه، والتولي هو الإعراض والبعد، يعني لا تعرضوا عن الله ورسوله وأنتم تسمعون، يعني والحال أنكم تسمعون، هذا كلام الله تبارك وتعالى يناديكم ويصل إليكم. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون، نهاهم الله تبارك وتعالى أن يكونوا كهذه الطائفة الذي قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. هذا وقع في أمة اليهود، فإنهم أنزل الله تبارك وتعالى عليهم التوراة واستمعوا كلام الرب تبارك وتعالى، لكنهم قالوا كما قال الله عز وجل عنهم سمعنا وعصينا. سمعوا كلام الله تبارك وتعالى وفهموه وعقلوه، ولكنهم ابتعدوا عنه ولم ينفذوه. فالله تبارك وتعالى نهى المسلمين أن يتشبهوا بأولئك القوم الذين سمعوا كلام الرب وأعلنوا استماعهم له وفهمهم له ومراد الله تبارك وتعالى، ولكنهم لم ينفذوا أمره سبحانه وتعالى. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. ثم قال جل وعلا إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. إن شر الدواب، شر تأتي بمعنى أشر، فالعرب في خير وشر لا يقولون أخير وأشر، وإنما يقولون خير وشر، خير وشر على وجه التفضيل. فشر الدواب يعني أبعدها عن الخير. الدواب جمع دابة، والدابة كل ما يدب على الأرض، من النملة الصغيرة إلى الفيل الكبير، كل ما يدب على الأرض فهو داب. فشر الدواب ما يدب على هذه الأرض عند الله، يعني منزله ومكانه الصم البكم الذين لا يعقلون. وهذا وصف الكفار، شبههم الله تبارك وتعالى، وصفهم الله عز وجل بالصمم، الصمم عدم السمع، والبكم وهذا يعني فقد النطق، ثم الذين لا يعقلون وهذا فقد العقل. وذلك أنهم لم يستفيدوا لا بأسماعهم ولا بألسنتهم ولا بقلوبهم، فلم يسمعوا الحق، يعني سمعوا الحق ولكن لم يستفيدوا به، فكانوا كالذي لم يسمع، ولم يتكلموا بخير بل كل كلامهم بشر. وكذلك لم يعقلوا يعني عن الله تبارك وتعالى، فأصبحوا شر ما يدب على هذه الأرض، بل هم أشر من أشر دوابها. وذلك أن ما دون ذلك من الحيوانات والزواحف دون الإنسان فإنه يعني قائم بما خلق له، يعني بالذي خلق له هو يقوم به. أما الإنسان فإنه مخلوق لعبادة ربه سبحانه وتعالى، الأمر عظيم، لأمر عظيم جدا، وهو أن يقوم بعبادة الرب تبارك وتعالى بحمل الأمانة، حمل أمانة الطاعة والعبادة للرب تبارك وتعالى والقيام بأمره، إني جعل في الأرض خليفة. فهذا الأمر أن يقوم بهذا حق الاستخلاف، وهو أن يقيم أمر الله تبارك وتعالى على هذه الأرض، فلم يقم، فيصير شر من يعني الكلب والحمار والحية والعقرب. فهذه في يعني هي مصرفة قائمة بالوضع الذي خلقت له. وأما الإنسان الكافر فإنه أشر من ذلك. نقف إن شاء الله عند هذه ونكمل إن شاء الله في الحلقة التي. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.